بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة الصف الرابع، نستكمل اليوم النشاط الثالث من درس صحة الجهاز الهضمي وسلامته، بعد أن تناولنا نشاط 1 في الفيديو السابق ونشاط 2. اليوم سنتعرف إلى نشاط 3 والذي بعنوان قطار الصحة. هذا النشاط تقريبا شفوي، ولكن سأشرحه لكم لأتعرف قواعد المحافظة على صحة الجهاز الهضمي. في النشاط السابق احنا حكينا طرق للمحافظة على الجهاز الهضمي. اليوم بده يكتب لك عبارات وانت تحدد مين فيها الأشياء المفيدة للجهاز الهضمي واللي بتقوي الجهاز الهضمي وبتخليه بصحته، ومين الأشياء الضارة اللي هو قطار المرض. الآن بحكي لنا قواعد المحافظة على صحة الجهاز الهضمي. أقوم أنا وزملائي بمساعدة معلمي في كتابة البطاقات الآتية. فيهن عدة بطاقات بعدة جمل: أهتم بنظافة الفم والأسنان، هذه من ضمنها لقطار الصحة. أمضغ الطعام جيدا لقطار الصحة. طيب، أكسر الأشياء الصلبة بأسناني. إيش صلب وقاسي أكسره بأسناني؟ إيش هيصير في أسناني؟ ألم أو حتنكسر أسناني، إذن هذا قطار المرض. طيب، أتجنب الحركات العنيفة بعد الأكل. ما تحركش حركات قوية وأنط وأجري وألعب كاراتيه بعد الأكل، صح، هذه قطار الصحة. أهتم بنظافة مكان إعداد الطعام، قطار الصحة. أهتم بنظافة أدوات الطعام، قطار الصحة. طيب، أكثر من تناول الدهون، هذا لا، هيسبب المرض للجهاز الهضمي أو لجسمي، في قطار المرض. أكثر من شرب المشروبات الغازية، برضو في قطار المرض. هو كاتبها بخطوات: إنه نضع سلة في منتصف الملعب ونضع البطاقات فيها، نوزع الصف إلى مجموعتين، نصطف بحيث يكون كل مجموعة قطارا. يعني في طلاب يكونوا نص الصف قطار صحة والنص الثاني قطار المرض. تحمل المجموعة الأولى لافتة قطار الصحة. الطلاب اللي فيها هياخدوا: أهتم بنظافة الفم والأسنان، أمضغ الطعام جيدا، أتجنب الحركات العنيفة بعد الأكل، أهتم بنظافة مكان إعداد الطعام، أهتم بنظافة أدوات الطعام، وفقط. أما قطار المرض إيش هيحملوا اللافتات؟ هيحملوا: أكثر الأشياء الصلبة بأسناني، أكثر من تناول الدهون، وأكثر من شرب المشروبات الغازية. نقوم بدها الدوران حول الملعب عدة مرات، بحيث يقوم أحد أعضاء القطارين في كل مرة بسحب بطاقة تتفق واللافتة التي يحملها قطاره. إذا قطار الصحة بده يسحب بطاقات بتتوافق مع صحة الجهاز الهضمي، وقطار المرض بده يختار بطاقة تتوافق مع الأشياء اللي بتسبب مرض لجهازه الهضمي. هذا هو النشاط ببساطة. أنا هحط صح على الأشياء المفيدة وخطأ على الأشياء الضارة. أهتم صح، أمضغ صح، أكسر خطأ، أتجنب صح، أهتم صح، أهتم صح، أكثر من تناول الدهون خطأ، وأكثر من شرب المشروبات الغازية خطأ. الآن سلوكي وصحتي، نشاط 4. أختار السلوكيات الإيجابية حول سلامة الجهاز الهضمي بإشارة صح في المربع. بس السلوكيات الإيجابية اللي بدي أحط عليها صح، أما السلبية مش هحط خطأ ولا هحط صح، بس هحط صح عند الإيجابي. أتناول البوظة بعد الطعام الساخن مباشرة. البوظة بارد جدا والطعام الساخن وراها، هذا حيؤدي إلى ألم في الأسنان وهيؤذي جهاز الهضمي، فما بحطش عليها صح. أبدأ بسم الله، هاي صحيح. دائما قبل الأكل نبدأ ببسم الله. آكل الفواكه دون غسلها، خطأ. طيب، أمارس التمارين الرياضية، صح، هذا بتؤدي إلى سلامة الجهاز الهضمي. أغسل يدي قبل الأكل وبعده، صح. أتناول طعامي وأنا ألعب، خطأ. إذن السلوكيات اللي فيها سلامة للجهاز الهضمي إنه ببدأ ببسم الله قبل الأكل، بمارس التمارين الرياضية ولأنها بتحرق الدهون، وبأغسل يدي قبل الأكل وبعده. وذلك أعزائي طلبة الصف الرابع نكون قد انتهينا من شرح نشاطين 3 و4 من درس صحة الجهاز الهضمي وسلامته. أنا معلمتكم آلاء خليل أبو ليلى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.